ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ بصوا يعني انا بقالي بتاع حوالي 8 سنين مثلا 2016 بعمل فيديوهات. ما جبتش المشاهدات دي، يعني لما كنت بجيب 100,000 كنت بتنطط. يجي المعلم ده اهو، عشان بس الفوكس يجي عليه، المعلم ده ياخد مني اللقطه والفيديو بتاعه يجيب 2.5 مليون مشاهده. ده يجيب 2.5 مليون مشاهده، سبحان الله العظيم.